هاي جايز حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير. واليوم انا مبسوطة كتير وفرحانة لانه انا اليوم رايحة صاحبية ماما، وصاحبية ماما عزمتني على الغداء واليوم الجمعة، لهيك انا بدي اطلع هلقيتها من البيت واروح عليها. وكيف شعري حلو؟ واو. ولهيك اعملوا لايك شير سبسكرايب عشان عيلتنا تكبر، وخليكم معنا ما تضيعوا ولا دقيقة. شايفين يا جماعة؟ هاي اختي جوليا معي. هاي نحن طلعنا من البيت، خليكم معنا. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. عاملين روتين يوم الجمعة بس بدون سلاف طالعة ومعزومة الله يسهل عليها، بس راح نفقدها وقت الأكل. طب إيش أكلنا اليوم يا موال؟ أرانب. واو، أرانب محشية بالرز. ها؟ محشيين ومحمرين، جرب يستوي يا جماعة. شوف أوه. لونهم بشهي وهم محمرين هيك بالمرقة عرفتوا كيف؟ بتعمل دقة، تحضر دقة فلفل بالليمون. الفراشيح كمان. صحيح، هاي وظيفتي تقطيع الفراشيح، انا بقطعهم هالقد. اكلة الارانب المحشية بالرز يعني اكلتي المفضلة يا جماعة، انا بحبها كتير. اذا ما كانوش محمرين تعالي. صحيح، انا باكلهم مش اصلا الا وهم محشيين بالرز. يلا قولي لهم هاي. يلا قولي لهم بحبكم كتير. بحبكم كتير. علوا صوتك، بحبكم كتير. بحبكم كتير. عن جد. عسل. ومعنا كمان عبير بنت خالتها لسلاف. تعالي يا عبير. هاي عبير. هاي يا جماعة أنا بدل سلاف. عبير بتكون بنت خالتها لسلاف، وهي شاركت في مسلسل الجار الحسود أم محمود، صح؟ هاي بتكون مرام في المسلسل، بس شاطرة تمثيلها حلو. أهلين عبير. ربنا ما قطعنيش يا جماعة، طلعت سوسو فاجت عبير مسكت وظيفة سوسو. روح يا عبير، تعالي يا عبير. عن جد والله قد انها بتشوف الفيديو بتصدق. تصدق. سوسو يا جماعة مثل ما احنا بنصور، هي كمان اخذت جوال بدها تصور ايش بصير معها، وبدها تصور لنا الاكل وتعمل لنا فلوج في العزومة. هذا لو زبط الفيديو معاها، لو زبط التصوير والامور معاها وكانت منيحة راح احطهم في الفيديو، بس لو ما زبطوا ما راح تشوفوه. مش راح تشوفوه. هاي يا جماعة محمد بيساعدني في تقطيع الفراشيح، يعطيك العافية عمري. والله لو تعرفوا قديش مبسوطة في مساعدة محمد في تقطيع الفراشيح. بقطع لي حاجة بسيطة، فراشيح مش مستاهلة، حساه اشتغل لي كل البيت، حساه عاوني كتير. والله دايما بساعدها والله العظيم. لقيتها بدي اعبي الخزانات. طب ما هو شغلك يا عيني. يلا خلص سلام. أخيرا وصلنا الباب، بدي أطقطق صار من اللي يفتح لنا. كيف حالك يا يزن؟ حالك وين ماما؟ بتعرف إن أنا جاي؟ بديش إياها الحجارة، بدي أروح على المطبخ أشوف خالتي راوية بالمطبخ صار إيش بتعمل، مبين إنها بتجلي لأنه صوت جلي. يلا كيف حالك؟ كيف انت؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. مش فتح ليه؟ يزن كيف ماما؟ كيف هي؟ سلم عليك. الحمد لله يا جماعة، أنا حبيت مطبخ خالتي راوية وراح أورجيك إياه. لا هذه بعدين. ليش؟ خليها يعني مفاجأة. هي خالته راوية بتعصر ليمون، هي حطته على الملفوف. جعان انت صح؟ كتير جعان. لا عندكم. الله يسلمك. الحمد لله. ايش تقدم لنا اليوم؟ يلا هيا عمو بالياز عندي يجيب الغداء.
واو مقلوبة. يضحك. جيت على المزرعة اتصور، خليكم معنا دا اورجيكم الولاد وهم بيلعبوا. بدنا نلعب لعبة الحبل، ورهف وفريال وسعيد فريق، وانا واختي جوليا ويازن فريق. بدنا نشوف من بده ينجح. احنا الفريق. بدنا نلعب لعبة الكراسي، احنا 6 نفار ومعنا 5 كراسي، اللي ما بقعدش بيخسروا من دون كرسي. ستوب. اللي سقط يا جماعة سعيد. هينا جبنا كرسي عشان سعيد خسر. يلا 4 كم. ستوب. احنا 4 انفار و3 كراسي. تمام، قيموا كرسي. لف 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 لف. ابعد يا رهف، ابعد عن الكراسي. ستوب. فريال اللي كسرت. ضل 3 انفار رهف ويزن وانا. يلا ماشي. مين اللي كسر هالقيت؟ يزن خسر، ضل كرسي بينه وبين رهف. طيب يلا كملوا عاد. ستوب. اللي فاز معنا. لا انا اللي فزت ورهف خسرت. من بين 6 انفار، مبروك. معانا اسكومة، بدنا نشوف مين فينا احنا كلنا بتاكل الاسكومية تبعتها الجبل. معانا جوليا، يزن، رهف، فريال، سعيد. ابدأ التحدي. يلا يا سعيد شد حيلك، انت وقعت سعيد تبعته. ما هو بفوز اذا خلصت من ايده. ايوه بسرعه من فوق من فوق. يلا يا يزن، يلا يا يزن، انت اشطر واحد فيش لك لواز. لكنها بأسرع واحدة في الريال. معقول في ليلة تخلص؟ يا ولدي يا ولدي.
يا ولد يا بريال زورت. بالراحة يا بريال تموتي. ايش يا سلاف؟ بشوفك مالكيش على السكوما. ايوه ابلعيها مرة واحدة. ايه اول واحدة مين؟ بريال. من الثاني؟ من الثاني؟ جوليا. لسه جوليا. الثالث خلص رهف. لسه ما خلصت. خلصت جوليا. ايش يا سعيد؟ من الرابع؟ من الرابع؟ من الثالث؟ الرابع. يزن. سلاف اللي كسرت. فريال اللي فازت معنا، وبعدين اخت رهف، بعدين جوليا، بعدين يزن. ايش يا سعيد فزت؟ لا انت اول واحد يا سعيد اللي فزت صح؟ سعيد ايش انت فزت يا سعيد؟ لا اول واحد خلصت يعني؟ لا ها اخر واحد. يلا صحة وعافية. يا جماعة في تحدي طحين بيني وبين رهف. بين سلاف وبين رهف. على طحين هذا في قلبه كل واحد شيكل شيكل. الشاطر بدها تطوله في فمها وايديها ورا ظهرها. يلا نبدأ التحدي. ايوه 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 ايوه. إيه حط ايديك ورا ظهرك يا رهف. رهف تعالي هان من العجة. تعالي هان من العجة. تعالي هان من العجة. ايوه والله واللي بطول الشكل حلو يا جماعة. لا لا يا سلام. شوفوا منظر سلام. ارجع ورا ارجع ورا. سلاف ورا ايديك ورا ظهرك يا سلاف. سلاف. لا فمك قلت حطيه. هاي الشكل فمها واللي ربح رهف. وسلام كسرت الشكل يا ولدي وسكت حالها. في تحدي بين يزن وجوليا. يلا ابدا. جوليا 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 اي يزن. تلعبين. لا فمك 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 ايش؟ فمك يا مسكو. ايوه ايوه لا فمك فمها فمها. حط الشكل. ايوه وين الشكل؟ وين الشكل؟ يا جماعة اللي فاز اللي هي جوليا على يزن. يزن كان مبين الشكل بس ما عرفش يطوله ولا يحطه في فمه.